سلام سلام ومرحبا بكم في قناتي فضاء صوفي، صوفي سبيس. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى احسن حال يا رب. اليوم جبت لكم فيديو قصير بصح مفيد بالبزاف. على بالي بزاف منكم اللي يخافوا يغسلوا les rideaux تاعهم داخل la machine à laver باش ما يتخربوش ما يفسدوش، surtout هادوك les anneaux ما يتكسروش. بصح اليوم رايحة نشارك معاكم une astuce مضمونه لي كيفاش تغسلي les rideaux تاوعك ويقعدوا جدد وما يصالهم والو. Alors الحاجة اللي نحتاجوها هو un cordon en polyester، يعني يشبه les lacets تاع les chaussures تاع الصباط، ولا ال cordon هذاك اللي يجي في les survêtements تاع دراري صغار. Donc يكون خفيف souple، ما يتلفش بالماء، et en plus de ça كي تربط c'est difficile باش يتحل. Alors شوفوا البنات، قبل ما نحط les rideaux تاوعي في la machine نربط هادوك les anneaux بهذاك le cordon polyester، نربطهم وحده بوحده كيما كي نحطوهم في la tringle. ومن بعد تيك ما نزيروهمش بزاف، يعني الربطه هذيك نخليها خفيفة باش ما يبقاو juste مجموعين وما يتحركوش في الغسيل والماء يلحق partout. بعد هدايا نحطهم في la machine تاعي كي العادة. اذا شفتو كاين une tache صعيبة باش تنحى ديروا لها صابون حجره، يعني دوك كاين الصابون هذاك détachant اللي ينحي كامل les taches، donc جوزوا لها بصابون حجره قبل ما تحطوها في la machine à laver. En plus de ça حاولوا كيفاش ما تعمروش la machine à laver تاعكم بزاف باش ما يتكمشوش لداخل. وشوفوا كيفاش ديروا chaque modèle وحده، يعني ما تخلطوش les couleurs. Voilà. والغسيل تاعهم يكون ما يديباسيش 40 درجه مئوية داخل la machine باش هكذايا تستحفظوا عليهم. Donc كيما انايا هادوما les rideaux تاوعي sont simples، انا غسلتهم على 40 درجه مئوية، درت غسله اللي تكون خفيفة حنينه. Voilà، درت un lavage rapide. Mais نتوما اذا شفتوا les rideaux تاعكم sensibles اللي فيهم العقاش، فيهم هذوك الخيوط sensibles، donc غسلوهم على 30 درجه مئوية، c'est tout. كيما قلت لكم ما تعمروش بزاف la machine à laver باش تخرجوهم يعني ماشي مكمشين، ما تزيدوش الشغل على روحكم، وديروا لهم المعطر باش تقعد ريحتهم منعشه. Donc كيما شفتوا نفس الحيلة اللي نديرها للستائر هادوك اللي فيهم les anneaux نديرها مع les stores تاوعي كاليفورنيا، les rideaux كاليفورنيا اللي نستعمل تانيك نفس الحيلة نفس الخيط، نربط كامل هادوك تقابي وحده بوحده، ومن بعد يعطي لي نفس الطريقة نفس الخيط ونفس النتيجة. يعني ربطوهم وغسلوهم غسله حنينه ولطيفة. Alors شوفوا البنات كيفاش يخرجوا، ممكن ننشرهم بهذاك الخيط باش كي نجي نحطهم في la tringle يعني نحطهم facilement. وهذا الخيط كيما قلت لكم ينشف بالخف parce que مخدوم بال polyester. Alors شوفوا كاش يخرجوا لنا نضاف جدد، كل حاجة في بلاصتها، هذوك les anneaux ما تكسرولناش يعني، والريحه ما شاء الله. Donc شوفوا النتيجة بعينيكم، طريقه سهلة ما تحتاج جهد ولا وقت، وبصراحة ريحتني بزاف. Alors اذا عجبتكم هذه الطريقة ما تنسوش تشاركوها مع احباباتكم اللي يحبوا الرتابه والنظافة. Like la vidéo، اشتراك باش يوصلكم دايما افكاري وصفاتي les astuces تاوعي وكل حاجة تسهلكم الحياة اليومية. مع الف سلامه.